باش تهزها l'Équateur تصور. أمريكا لاتينا. Maybe Belgium. الأخيرة لكريستيانو رونالدو. والجمهور التونسي حاضر في داخله وان شاء الله. عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم J-1 على début متاع ال Coupe du Monde، donc c'est bon، شفنا قائمة المنتخبات المشاركة الكل، شفنا الأطراح amicaux، شفنا شوية الأجواء التنظيمية في أمريكا اللي هي عاطية على كان كاميرون يظهر لي. حسيلو خذينا فكرة عامة على أجواء، plutôt على مستويات المنتخبات المشاركة. donc اليوم قررت نسأل les collègues نتاعي حسب رايهم شكون باش يهز ال Coupe du Monde و est-ce que المنتخب التونسي عنده حظوظ باش يترشح لل deuxième tour ولا لا. يلا let's go. اللي باش يهز ال Coupe du Monde محصورة بين اربع équipe ات، soit الارجنتين، اسبانيا، فرنسا وال cheval noir اللي هو هولندا. الاكثرية ماشية لاسبانيا. Bon، أنا نحب الأرجنتين، ميسي. Prédiction Coupe du Monde، باش تهزها l'Équateur تصور. Les terrains والعوامل المناخية كلهم سخان، مش مستانسين بهم les joueurs européens، donc probablement واحدة من l'Amérique latine. نتصور اسبانيا most likely. عندها توقعات الفيفا وكله كذا، مش الفيفا، ال EA Sports توقعت اللي هي باش تهزها، donc نتصور هي. Bon، ان شاء الله يا اسبانيا يا برازيل en fait. وشكون تحب اكثر؟ اسبانيا bien sûr. حسب رايي فرنسا باش تهز Coupe du Monde السنة، على خاطر l'effectif نتاعها من اقوى ال effectif ات اللي موجودين، ديمبيلي، مبابي، دوي، معناها القدام توجع ياسر. البرتغال، espérons. عندي زوج جمعيات، نتصور باش يهزوا Coupe du Monde. نتصور l'Angleterre وصلت مرتين finale، نحبها تهزها، وكيف كيف اخر Coupe du Monde عند كريستيانو رونالدو، donc ماذا بيا حتى هو كان يهزها، اللي معناها مترشح فيها ان شاء الله يهزها. Bon، نحيو الارجنتين على خاطر فما حتى équipe ما هزت ال Coupe du Monde مرتين جرت بعضها مع 62. اسبانيا نقول لا، فرنسا برشا نجوم ونحس ما تصير مشكلة في ال Coupe du Monde جرت الحكاية هذه. نمشي l'Angleterre، انا تصور l'Angleterre المرة هذه عندها هي. شكون باش يهز كاس العالم؟ باهي، نمشي معاك بالواقع وباش نمشي معاك بالقلب. باهي، بالواقع فما فرنسا قوية سنة، تنجم تعمل حاجة، الأرجنتين، أما بالعاطفة نقول لك إن شاء الله البرتغال، الأخيرة لكريستيانو رونالدو. والله على الورق فرنسا، فرنسا قوية، عندها attaque قوي برشا، milieu offensif قوي برشا، déjà في كل poste عندها زوز ثلاثة joueur ات نجم تمركي، اما prenable التالي صحيح، mais تو اللي عنده الكورة هو الأقرب ديما للربح أكثر من اللي يدافع. فرنسا ديما تهاجم أكثر من اللي تدافع. Du coup pour moi فرنسا هي favori numéro 1، ومن بعد ياخذوا les outsiders وياخذوا des circonstances اللي يصيروا في الماتش، هذاك موضوع اخر، اما théoriquement فرنسا. شكون باش يهز Coupe du Monde؟ نتصور le plus favori هي اسبانيا، même si في les deux éditions، trois éditions الاخرانيين معناها déception. نتصور plus Coupe du Monde في امريكا، نتصور برشا حاجات يصيروا، plusieurs surprises. نتصور فما équipe توصل finale مش outsider، الاكوادور، الجابون، المغرب باش تعاود parcours باهي مرة اخرى. Je pense que l'Argentine، Coupe du Monde عملوا لها ميسي، هذا سنة ميسي. ان شاء الله البرازيل، صعب شويه، ما ان شاء الله البرازيل. منتخب النرويجي. علاش؟ عندهم هالاند، سورلوث وراهم اوديغارد. Donc attaque. جاوهم. البرتغال ولا الارجنتين، واحدة فيهم. فرنسا، على خاطر effectif قوي و باش تهز. I think maybe Belgium. خاطر ربحتنا 5. لا، اما خاطر en fait خارجين من cycle نتاع كانت équipe كلها اسامي كبار، وتوا معناتها équipe جديدة وعندهم joueur ات اللي هما معناتها قعدوا كبار كيما لوكاكو ودي بروين و they have super super super. Style معناتها they are so offensive وكل شيء. ايش نقول لك، هي صعيبة على الاخر السنه، خاطر كلها داخله بعضها، mais fort possible فرنسا كان يخرج مبابي ما يلعبش بالحق، يعني انسان ماهوش بالرسمي، خاصة ال période هذيا ياسر راجل لعبها الكابتن، شو اسمه هو؟ كابتن بسام، صحيح، تاك اللي يسوق فيها بالكفه، عرفتها في ال comique. Bon، توقعاتي على ال vainqueur معناتها نتاع ال Coupe du Monde، باش نعطيك ممكن ال demi-finale، الاربع équipe ات المرشحين معناتها demi-finale. بالنسبة لي انا البرتغال تنجم تعمل surprise، عندها effectif قوي برشا. صحيح. اسبانيا، الارجنتين وفرنسا مكانترها، يعني ماهيش باش تهز ال Coupe du Monde. Entre parenthèses. ميسي رونالدو اخر Coupe du Monde، حاجة معناتها الباهيه اللي نجموا نتفرجوا فيها، وان شاء الله يتيحوا مع بعضهم، يتفرجوا في رونالدو وميسي اخر match contre بعضهم في Coupe du Monde. اي والله حلوة الفرق. بالنسبة لرأيي je pense اسبانيا عندها chance كبيرة باش تهز ال Coupe du Monde هذي، effectif قوي، mais زادا فما البرازيل، فما الارجنتين، فما فرنسا، حاسيلو بيناتهم الأربعة. Mais بالنسبة ليا j'espère اسبانيا و j'espère لامين زادا يخرج meilleur joueur نتاع ال Coupe du Monde. بالنسبة لتونس، كان نربحو السويد نترشحو meilleur troisième، كان باش نخسرو الماتش الاول zéro chance انه نترشحو لل deuxième tour. ربي معانا وان شاء الله ان شاء الله نعملو Coupe du Monde باهية، اخف الاضرار وما نقبلوش برشا، و minimum performance تكون مقبولة معناها، voilà. بالطبيعة لا، imaginez تترشح contre هولندا والجابون معناها. لا، صعيب، ما نتصورش. حضر الدوليبران نتاعي ونقول لك. تونس sinon ما تعرفش ترشح، معناها à moins que تصير هكا حدث extra sportif، الله ونيات، sinon ما فماش qualification. ما نتصورش تترشح على خاطر الجمعيات الاخرين قويين برشا كرويا معناها، وان شاء الله تترشح معناها، فهمت. الماتش الاولاني مع السويد نقول nul، match Japon، Japon كسح منا ربحنا، وهولندا كيف كيف نتصور كالعادة premier tour. Si ça dépend من الماتش الاول، كان نعمل résultat باهي مع السويد نتصور نجم نجيبو 2 points ولا 3 points يوصلونا comme troisième. مستحيل، مستحيل نترشحوا. Bon، تدخل فيها برشا زهر خاطر مجموعتنا صعيبه، معناتها نشوفوا العرب الاخرين الكل عندهم chance، أما للاسف تونس لا. لا. جملة جمله. À 90% non. تونس imprévisible، تونس تقول باش تربح تخسر، تقول ماتش هذا ما تخسر، تعمل لك ماتش تونس الكل تولي تحكي عليه، كيما صار ضد البرازيل. البرازيل حطينا باش تعطينا 5، عملنا 1-1، ماركينا الاولانيين، كورنا معاهم بالكدا. مع بلجيكا هبطنا motivés، تقول بيكيات تلعب معناها، سامحوني في الكلمه، معناها كلينا 5، نجم حتى كنا ناكلوا 10 11، معناها نقعدوا في حياتنا الكل. ربحنا فرنسا 2022 اللي هي tenant du titre، من بعد خسرنا مع استراليا ب façon ضحك، عملنا X مع الدنمارك، ب 4 mois ما ترشحناش، توا troisième meilleur. لا. 0%. على اللي شفناه صعيب صعيب، it's too hard، خاطر ضعف في كل شيء معناتها في les compartiments الكل، donc ان شاء الله، علاش لا، هو صعيبه. لا لا. لا لا. مستحيل. جملة فمش امل جمله. صعيب شوية هو، mais إن شاء الله، علاش لا، إن شاء الله. Chance ترشح لل deuxième tour؟ فما chance، فما الفريق القومي ديما معاه للاخر. تصور نربحوا ماتش معناها minimum؟ تصور نربحوا ماتش ونعادلوا ماتش. عندنا chance نربحوا السويد وما يصيرش نخسروا contre الجابون و هولندا. تونس الحقيقة صعيب شوية كان باش تترشح بعد les matchs amicaux اللي صاروا والامور لا تبشر بخير، اما ان شاء الله، علاش لا. والله بقلوبنا الكل معاها، ندعيوا لها، اما ما ظهر لي. تونس مادامني نحب بلادي باش نقول مش بالعاطفة. بالعاطفة باش ترشح، من غير عاطفة ما هيش باش ترشح. الله غير. شو نقول لك، ان شاء الله تونس تتعدي deuxième tour ونفرحوا يا رب. ان شاء الله ربي يعطيني العمر ورا تونس تعدى deuxième tour. عندنا ماتش اليابان، ماتش اليابان يتيح الماتش numéro 1000 في تاريخ ال Coupe du Monde، باش يحضروا فيه الطامة والعامة والفيفا والدنيا والامور هذيك الكل. زاد الجمهور يحضر في دخله، جمهور تونس. والجمهور تونس يحضر في دخله، وان شاء الله ما يدربكوناش على ريوسنا قدام الناس، فهمتني؟ Thanks for watching. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وانتم زاد اكتبوا لنا في الكومنتات حسب رايكم شكون باش يهز ال Coupe du Monde، و est-ce que تونس تنجم ترشح لل deuxième tour ولا. يلا bye.